وحيد يا مسلم لفت لينا الواديد، انا اريدك اريدك مراجل عمك تعيد، او تخلي جثث تارس البيت. دار علي يا مسلم يقول يطوعة تشجعيني تشجعيني، وبعم حيدر تذكريني، انا ما دام صم صايم بيميني، او ما هاب من عزم اللي يجيني، حتى تكاثروا علي بابي وامي. قال الطوع يا ابن عقيل ان العمر ساعة لا تجعله الا طاعة، انا وراك بجود الماي لا تهاب يا ابن عقيل. تقول لي يا مسلم ريت تسليم تسليم، لا لك اخي ولا ابن يا عيب، انا تمنيت لان حسين يعليم، والله كان اعتناك اليوم وتم، حتى وقعوا في حفرة الغدر والخيانة، اوثقوه كتافا واخذوه الى قصر الامارة. امر به عبيد الله بن زياد أن يصعد به إلى سطح القصر بأبي وأمي. لما صعد به بكر بن حمرايان اتجه نحو المدينة، قال السلام عليك يا أبا عبد الله، ارجع من المكان الذي أنت به، قد خانت بنا رآيانا، حتى قطع رأسي. أين المنادي؟ رحم الله من نادى ومسلما ومظلوما، ورموا جثته من أعلى السطح. يقول وجروا جثتي وجثة هانئ بن عروة في السوق. الإمام الحسين ضارب خيامه بالطريق. اسمع يا موالي، أريدك تصور الحال. ها ضارب خيامه بالطريق، لا رسالة لا رسول من ابن عمه مسلم. لما جالس الحسين ينظر أطفال يلعبون، لكن طفلة مفرودة يباوع جالسة في زاوية من زوايا الخيمة. يقول منو حميدة أنت؟ قلت له نور عيني أبا عبد الله، أنا حميدة يا عم. عمي ليش ما تلعبين ويا العيال ويا الأطفال؟ تقول له عم أبوي صار له مدة غايب وقلبه يم أبوي، أنا ينكسر خاطري لما أشوف كل طفلة بحضن أبوه وأنا أبوي غايب يا عمي. بينما هي كذلك وإذ يرى رجل يحمل علما أسودا، قال إلي به. لما أتوا به إلى الحسين، يا ابن العرب من أين مقدمك؟ قال سيدي من الكوفة. ايش عندك خبر؟ شفت هناك؟ قال سيدي عندي خبر، بس ما احكي ابا عبد الله الا بحضور بني هاشم حتى نقيم عزاء. ها تقيم عزاء؟ نعم. يقول جاءوا بني هاشم وقفوا خلف الحسين. قال سيدي ما خرجت من الكوفة الا وقد تركت جثتي مسلم مهاني يصحبان بالأسواق من مكان إلى مكان، ينجار ينجار عادل يستجير يكون، ينجار ينجار ولا منهم حليف الشرف، والله ينجار مثل مسلم صدق بالحبل، مثيل مسلم صدق بالحبل ينجار وتتنومس بجتل آل مية. هنا صاح زينب وين حميدة؟ هنا المصيبة. اسمع يا موالي، الله يساعد قلب كل يتيمة. وكل يتيم ها فاقد ابو. صيحي له حميدة. جابت حميدة. حميدة تشوف عمه الحسين يبكي، عمامه يبكون، يمسح على راس الحسين، تقول ابوي وين، ابوي وين، عم نجدك حسين، عم ابوي وين، وين من احد غيبته ما رد علينا، عمي والكوفة اهالي خوينا، ولو دروا عليه من يعينه، غريب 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 وعمامه بالمدينة. يقول انا ابوك، انا ابوك، وعماتك اذني وبنات خواتك يسمعني، بويا اويل اويل على ابوك الراح مني. تقول له ما عاد ما عاد ما عاد ما عاد قضاها الزمن بيعات، قضاها الزمن بيعات، ما عاد وانا المحتوت قلبه وقلت ما عاد، بويا ما عاد خبرك روح من فرقاك، بويا ما عيت ما عيت، عجيبة شلون ظلت روح بي بي. الأبيات وين؟ لما رجعت زينب للأربعين ببي وأمي. وأرجع لك إلى كربلاء لأن اللوعة في كربلاء. يقول لما رجعت أيام الأربعين زينب سلام الله عليها وأشرفت إلى كربلاء، يقول زين العابدين عمتي زينب، واحنا مقبلين على ايام الأربعين، وشوف المواكب جاي يشد وتطلع الكربلة، وان شاء الله احنا وياكم نستقبل زينب وهي حافية القدمين بأبي وامي، عبايتها كلها تراب. يقول وصلت الى كربلاء، يقول زين العابدين عمتي زينب ما انتظرت لما ينوخون الناقة وتنزل على كيفه، سوت مولا، يقول هوت بنفسها من على ظهر الناقة على قبر الحسين لوحدها، لا هي والعائلة، فرد طيح على قبر حسين طاحن وحنتم والفصيل عليه، بويا ناحين ناحين شلون صياح يم القبر صاحين، يا راعي هالقبر جدك نساوين، تقول له قبرك قبرك لو ينكشف يا حسين قبرك، انا لحب اللحد واتمدد بكترك، خويا شبيد شبيدي شبيد، ردت عمر دون عمرك وانت اللي تغسلني يا الحسين. يقول بينما هي قامت العزاء عند الحسين تسمع بكاء خلفها، تباوع تشوف طفلة مفرودة من الظعن. عم انت منو؟ حميدة. اي عم انا حميدة. عم ليش ما تجين تبكين ويانا؟ قلت لها عم كل من راحت يم قبر ابوها واخوها وحبيبها وانا ما لي قبر بيناتكم عم، لا اخوتي لهم قبر لا ابوي. الله يساعد قلبك مولاتي. تقول لا يمي، شايف الطفل لما ينهضم اللي ينصاع عليه لو ينضرب ما يشتكي لا لأمه لا لأخوه لا لعمه، انا ابوه وقت يجي حتى يشتكي لك. تقول لا يمي لا يمي الابو حتى اشتكي له، اشتكي له واحضن قبره بيدي وانتخيله، عم لا وليجين لا وليجين ولا نجيله، وانا ظليت من بعد ذليله يا ابويا. تقولها وين تردين عم حميده وين تردين؟ عمه يا ولياخذك وشلون تمشين، قبر مسلم بعيد وانت تدرين. يا عم الحق ليك لما تنوحين. لزمت بايدها وجابتها عند قبر الحسين. وشلون صار نياح عند قبر ابا عبد الله. يا سكينة مهضومة تقول له ذليله بويا ذليله، البنية خلاف والدها ذليله. اخ بويا اي بويا اي بويا اي بويا، تقول له ذليت ذليت بويا عقب عيناك ذليت، يا غيبته ويا جمعة البيت. بويا عزاني قبل ونتك ونيت، وانا بليل ابو لا عاش قلبي. تقول لي يا الكل لكم روح بويا، كانت قعدتك وياي حلوة بويا، لا جنة دهار بيا السوى من عد خذاك الوقت قوة. تقول هيبة هيبة الابو اسمه حالاته، وخيمة على عياله وبناته. اخ بويا شبع هضم يا الفاقدات يا الفاقدات. اريد امر للعليله للعليله، وكلنا اصحاب حوائج يا اخوان، كلنا اصحاب مرضى، والعراق بضنك ان شاء الله، والعليله تفك هاي الضنك ان شاء الله ببركة الحسين. العليله موقفها مؤلم، لها موقف جدا مؤلم. الامام الحسين لما جمع العائلة قالت لابويا راح تطلع ابو علي؟ قال لها هي راح اطلع ابويا، وانت ما تروحين مريضه وصعب عليك السفر. قالت لي انا الي يمك طلبتين ابويا. شنو طلبك؟ اسمع. طفله مذهوله. الامام الحسين وزع المهمات، طبعا مرخصة الشيخ انا احكي لحضرتك. الامام الحسين وزع المهمات، قال لابو فاضل، قال له اخوي ابو فاضل راح تكون وياك مجموعة من النساء بحمايتك، الاكبر القاسم زين العابدين اولاد علي. العليله وين راحت؟ راحت لعمها العباس، قالت له عم ابو فاضل ابوي وياه خلاني. قال لها لا مو وياه. راحت للاكبر، اخوي على ابوي وياه خلاني. قال لها لا مو وياي. للقاسم لزين العابدين عمومتها اولاد عمومتها مو وياهم. قعدت بزاوية من زوايا الحجرة، وضعت رأسها بين ركبتيها، قالت أظن أبوي راح يخليني تحت ظله وتحت كنفه، والأب أولى بابنته من غيره. أي بينما هي جالسة أشار للعباس، قال له يلا خلي يبدأ الظعن بالمسير. يقول هنا أجت قالت لأبويا أنا إلي يمك طلبتين. شنو طلبك؟ قالت له الطلب الأول أريد أشمك بنحرك أخير مرة بعد، لأن أنت تقول ما تروحين وياي وصعب عليك السفر، بس أنا أرد قبلك أشمك أرتاح. والطلب الثاني شنو؟ قالت له الطلب الثاني أريدك تعطينا عبد الله الرضيع، هذا أخوي ابن أمه وأبوي يرد ودعه آخر وداع. الله أكبر. اجتها رقية قالت لها على كيفك ويا نفسك، أنت مريضة وهذا يضر بصحتك. تقول أعزازنا أعزازنا كلهم علينا أعزازنا، ما لايقنا ما لايقنا ابويا الذوب الحزن ما لايقنا. تقول ما شبع منا ما شبع منا يا بعد القلب ما شبع منا، وأيسنا منا راح الأبو وأيسنا منا. الإمام الحسين جاب الرضيع انطال العليلة، العليلة ضمته إلى صدرها، الرضيع أخرج يديه من القماط واعتنق فاطمة. جاء الحسين يريد يفرغ يدين الرضيع فما استطاع. تقول له ابويا مو عليلة مو عليلة تخذني وياك ابويا مو عليلة، ابويا مو ثجيلة مو ثجيلة، ترى انا بضعنكم مو ثجيلة. تقول له ذليلة ذليلة البنية خلاف والدها ذليلة. بويا حمل وقاع يا ونشيل، حباغه وبكى ومن يدم حيله، وراحوا يا الضعن دمع يسيله. الله يساعد قلبك مولاتي. العليلة قالت انا راح اروح لحجرتي الم هدومي. اسمع شلون عندها امل، اريد الم هدومي واجي اوقف قبال ابوي الحسين، بلكي ينكسر خاطره وياخذني ويا ابا عبد الله. يقول بينما هي ذهبت الى حجرة الامام الحسين، كل من صاحب اسمها، رقية للضعان، ليلى، رباب، زينب، ام كلثوم. يقول هنا رقية ما راحت ويا عماته واخواته، وين راحت؟ راحت الحجرة العليلة، شافتها تلم بالهدوم بأبي وأمي، بين فرحانة بين لا. قالت خي بس لا تلمين لا تلمين. عجيب ليش؟ بس لا تلمين هدومك وياينا ما تروحين. الله اكبر. قالت لها ما شفت الك محمل ويانا، ابوي ما خلالك محمل، وابوي جاي يصعد بالعيال. اقبلت ملهوفه، اقبلت مهرولة الى ابي الحسين. الحسين لما شاف هذا المنظر اطرق راسه الى الارض اجلالا واحياء من فاطمه العليله. ايد قل لها جت فاطمه يم الشفيه، الشفيه اشو محمل يا ابويا ما اكلي. اسمع هاي كلمة توجع القلب، تقول له شي علبية شي علبية من تعاجز شي علبية. اخ تقول له جي علبية من تعاجز جي علبية. قال لها بني إذا وصلت العراق وأنلت المراد أبعث إليك عمك العباس أو أخاك علي وتأتي معه بالعز والجلال. قالت له أنا بخدمتك أبويا، بس هلا هلا بي راح بخلوحة بالدار أبو علي، واليوم المريض ما إله غير أهله يا أبويا.